أنا من بديت في تيك توك وأنا فيني فضول شلون شكل المكتب مالهم. حاليا أنا في دبي، وصلتني منهم دعوة إني أزور المكتب، فتعالوا نشوف المكتب ونعلق اللوحة هذه اللي سويتها لهم. العمارة مال تيك توك. okay أنا ما توقعت هالشي، بس المكتب طلع في عمارة في مجمع. okay لازم أطق الجرس. الله. Hello, hi. Hi, how are you? الله, that's so cool. على فكرة ال view كان بعد أحلى قبل، لأنه هلا في fog. كنا نحط لها هنا بعلق اللوحة. شوفوا الهدية يا جماعة. هيدي الله. نشكر هدى على إبداعها على المنصة. Thank you. Wow، يعني هال card ال cute. شوفوا يا جماعة الأغراض.